صباح الخير جميعا. أحط الوزير علما بالجهود القوية والدؤوبة والمخلصة التي تقوم بها مصر لسرعة وقف أعمال القتل اليومية التي تقوم بها إسرائيل ضد المدنيين العزل الأبرياء في قطاع غزة، والمقترحات المصرية فيما يتعلق ب إطلاق سراح عدد من الرهائن مقابل عدد من الأسرى الفلسطينيين وفترة محددة من الهدوء ومن وقف القتال، تمهيدا إلى تثبيت اتفاق وقف إطلاق النار والعودة إلى الاتفاق الذي تم التوصل إليه في 19 يناير الماضي. تحدثت أيضا وأكدت للوزير على الرفض المصري القاطع واعتباره خط أحمر مصري أردني القبول بالتهجير تحت أي مسمى وتحت أي ذرائع، إن كان تهديد طوعي أو قسري أو تهجير مؤقت أو دائم، والرفض الكامل، وأنه لا مجال لتحقيق الأمن والاستقرار لإسرائيل ولا المنطقة بدون حصول الشعب الفلسطيني على حقوقه المشروعة وإقامة دولته المستقلة على حدود 67. Köszönöm szépen, és megköszöntem miniszter úrnak azt is, hogy Egyiptom közvetíteni próbál a Hamasz által túlszul ejtett emberek szabadon engedése érdekében. Még mindig van egy magyar túsz, aki remélhetőleg életben van, és akinek a hazatéréséért a családjához mind a mai napig imádkozunk, és reméljük, hogy minél előbb létre tud jönni egy olyan helyzet itt a Közel-Keleten, amelynek folyamányaként az elrabolt túszok is hazatérhetnek mind-mind a családjaikhoz.